السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلاب الثانوية العامة في كل مكان، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في حصة جديدة من حصة الكيمياء. متابعين مع بعض الباب الثالث الاتزان الكيميائي. وصلنا النهاردة إلى الدرس الثاني. الدرس الثاني والدرس الثالث هما بعنوان العوامل التي تؤثر على معدل التفاعل الكيميائي. اهلا وسهلا بكم مره تانية. هنبدا نتكلم في الدرس الثاني النهارده ان شاء الله عن العوامل التي تؤثر على معدل التفاعل الكيميائي، وهناخد جزء منها. وهنبدا النهارده ان شاء الله نتكلم عن طبيعه المواد المتفاعله. يلا بينا نبدا حصتنا. هنبدا حصتنا النهارده، والاول قبل ما نتكلم عن طبيعه المواد المتفاعله هنبدا نتكلم الاول عن العوامل التي تؤثر على معدل التفاعل الكيميائي. واحنا في المرحله الاعداديه واحنا في المرحله الابتدائيه درسنا بعض من الحاجات دي. يعني لما كنا بنيجي ندرس اي معادله كيميائيه او اي تفاعل كيميائي، حتى لو اخذناها في هيئه رموز او غيرها، كان المدرس كان بيسالنا امتى التفاعل بيكون سريع. كنا نقول له يا مستر لما بنزود درجه الحراره، لما نحط عامل حفاز، لما نزود الضغط. العوامل دي فعلا من العوامل اللي ممكن تؤثر على معدل او سرعه التفاعل الكيميائي. ايه بقى العوامل كلها؟ كل العوامل اللي ممكن تؤثر على معدل التفاعل الكيميائي. في حاجه اسمها طبيعه المواد المتفاعله وتركيز المواد المتفاعله، والاثنين دول هنحطهم ان شاء الله في الدرس الثاني. وفي عندنا درجه الحراره والضغط والعوامل الحفازه والضوء، والاربع عوامل دول ان شاء الله هنحطهم في الدرس الثالث. يبقى كده احنا عندنا في درسين، في الدرس الثاني وفي الدرس الثالث، الاثنين بيناقشوا العوامل التي تؤثر على معدل التفاعل الكيميائي، واحنا مقسمينهم علشان الموضوع بالنسبه لكم يكون سهل في الحل. هنبدا حاليا دلوقتي بطبيعه المواد المتفاعله، وهو ده موضوع حصه النهارده. طبيعه المواد المتفاعله علشان نقدر نفهمها، لما اسال طالب هو التفاعل ده سريع ولا بطيء، يقول لي مش لما اعرف الاول مين اللي بيتفاعل، لما اعرف مين اللي بيتفاعل واعرف طبيعته واعرف خصائصه اقدر اعرف التفاعل سريع ولا بطيء. وده المقصود بيه طبيعه المواد المتفاعله. وطبيعه المواد المتفاعله هناخد فيها نقطتين. النقطه الاولى هي نوع الترابط اللي هي نوع الروابط. النقطه الثانيه هي مساحه السطح. على حسب الروابط وعلى حسب مساحه السطح هيكون التفاعل سريع او بطيء، وهو ده اللي احنا نبدا نتكلم عنه النهارده ان شاء الله. نخش في النقطه ألف، نوع الترابط في المواد المتفاعلة. بالنسبة لنوع الترابط الموجود في المواد المتفاعلة، رقم واحد لازم نتكلم عن أنواع الروابط اللي عندنا. وأنواع الروابط عندي نوعين: الروابط الأيونية، رقم اتنين الروابط التساهمية. هنفكركم بحاجة احنا درسناها في الثانية ثانوي، إن الروابط اساسا نوعين، في روابط كيميائيه وفي روابط فيزيائيه. احنا النهارده بنتكلم عن الروابط الكيميائيه، مالناش دعوه بالروابط الفيزيائيه. الروابط الفيزيائيه اللي هي زي الروابط الهيدروجينيه والفلزيه. الروابط الكيميائيه هم نوعين بس، ايونيه وتساهميه. سامع واحد بيقول لي يا مستر ورابطه التناسقيه، اقول لك ان الرابطه التناسقيه نوع من انواع الروابط التساهميه. فاحنا نتكلم فقط عن كم نوع؟ نوعين. المركبات الايونيه، الروابط اللي فيها غالبا بتكون روابط قويه طبعا، بس غالبا بتكون موجوده في المركبات الغير عضويه. طيب بالنسبة للروابط التساهمية غالبا بتكون موجودة في المركبات العضوية. وخلي بالك عشان أول مقارنة إن شاء الله هنبدأ ندرسها في الكيمياء العضوية هي مقارنة ما بين المركبات العضوية والغير عضوية. هيقول لك إن المركبات العضوية الروابط اللي فيها تساهمية، والمركبات الغير عضوية الروابط اللي فيها أيونية طبعا غالبا، لأن كل قاعدة أكيد ولها شواذ. المركبات الأيونية موجودة غالبا في المركبات اللي هي الغير عضوية، والمركبات الأيونية التفاعلات بتاعتها بتكون تفاعلات سريعة، بينما المركبات التساهمية التفاعلات بتاعتها بتكون تفاعلات بطيئة. طبعا دلوقتي احنا عايزين نعرف ليه التفاعلات اللي فوق سريعة والتفاعلات اللي تحت بطيئة. التفاعلات اللي موجودة في المركبات الأيونية سريعة بيقولوا عندنا لأنها تتم بين الأيونات، بينما هنا في المركبات اللي هي العضوية بيقولوا، أو المركبات التساهمية يعني، بيقولوا إن التفاعلات بطيئة لأنها تتم بين الجزيئات. طيب طبعا في بعض الطلبه لغايه دلوقتي لسه مش فاهمين يعني ايه بتتم بين الايونات، يعني ايه بتتم بين الجزيئات. هنفهمكم حالا بمثال. انا لو عندي مثلا محلول كلوريد الصوديوم اللي هو NaCl بيتفاعل مع محلول نترات الفضه اللي هو EgNO3 علشان يعطيني نترات الصوديوم اللي هو NaNO3 زائد كلوريد الفضه اللي هو EgCl. طبعا احنا عارفين ان كلوريد الصوديوم بيكون محلول ونترات الفضه بتكون محلول، لان اي تفاعل بينكون فيه راسب لازم ان المتفاعلات تكون في صوره محلول، علشان طبعا المحلول ده بيحول ال NaCl الى ايونات موجبه وسالبه، ونترات الفضه ايضا الى ايونات موجبه وسالبه. في الحاله زي ديت الماده اصبحت ايونات، يعني اصبح الماده الواحده عباره عن ايون موجب وايون سالب. هنا بقى في حاجه كده زي المغناطيس كده، بتخلي الموجب اللي هنا ينجذب للسالب اللي هناك، والسالب اللي هنا ينجذب للموجب اللي هناك.
هناك، وبالتالي هنبص هلاقي الموجب اخد السالب والسالب اخد الموجب، وهوب دبل كيك يا معلم، هتبص هتلاقي التفاعل حصل في لحظه. تلاقي الرص اللي اتكون ده اتكون بمجرد الخلط. طيب جميل جدا. طبعا التفاعل ده من التفاعلات التامه اللي احنا خدناها الحصه اللي فاتت، بس التفاعل ده بيسموه تفاعل لحظي لان الراصب فعلا بيكون في لحظه واحده. جميل. بينما المركبات التساهميه زي تفاعلات المركبات اللي هي العضويه، زي المعادله المشهوره اللي احنا اخدناها المره اللي فاتت اللي هي معادله حمض الخليك، اللي كانت بتتحد مع الكحول الايثيلي علشان طبعا كان يكون عندنا استر خلات الايثايل اللي هو CH3COOC2H5 زائد طبعا الميه اللي هي H2O. وطبعا يا اولاد انتوا واخدين بالكم ان الروابط اللي هنا بتكون روابط تساهميه ودي مركبات عضويه، فعشان الماده دي تتفاعل الميه ما بتأينهاش، وطالما مش بتتأين يبقى مش هتتفاعل بالسهوله اللي انتم متخيلينها، لان مفيش موجب وسالب، مفيش المغناطيس اللي احنا اتكلمنا عنه فوق. وبالتالي لو انا عندي هنا روابط ما بين الكربون والكربون وما بين الكربون والهيدروجين مثلا، انا محتاج اكسر الرابطه دي واكسر الرابطه دي واكسر الرابطه دي واكسر الرابطه دي واكسر باقي الروابط. كل رابطه عايزه تتكسر محتاجه حراره ومحتاجه ضغط ومحتاجه عوامل حفازه ومحتاجه عوامل كتيره جدا عشان تتفاعل. وبالتالي الموضوع مش سهل. هنا بشويه ميه اينت الماده والماده توكلت على الله واتفعلت على طول، لكن هنا محتاجين ظروف قاسيه. عشان كده لما هنوصل ان شاء الله للكيمياء العضويه، وربنا يا رب يبلغنا العضويه، لما نوصل للعضويه ان شاء الله هتعرفوا ان تفاعلات المركبات العضويه على الرغم انها سهله جدا، بس ما فيش تفاعل الا على السهم تقريبا في ظرف من الظروف، يا اما حراره يا اما ضغط يا اما عوامل حفازه يا اما اشعه فوق بنفسجيه يا اما ضوء يا اما اي حاجه عشان التفاعل يتم، لانها تفاعلات اساسا بطيئه، فعشان كده بتتم ما بين الجزيئات. يبقى خلاصه القول المركبات الايونيه موجوده غالبا في المركبات الغير عضويه وتفاعلاتها سريعه لانها بتتم بين الايونات. المركبات التساهميه موجوده غالبا في المركبات العضويه وتفاعلاتها بطيئه لانها بتتم ما بين الجزيئات. ممتاز جدا. ندخل في النقطه الثانيه. النقطه الثانيه هنبدا ان احنا ناخد على الجزئيه ديت سؤالين كده شغل دماغك علشان خاطر ان احنا نثبت المعلومه بتاعتنا. بيقول لك يعتبر التفاعل التالي وجاب لي المعادله ديت. خلي بالك هنا جايب لك كبريتيد الصوديوم ونترات الفضه، بيديك نترات الصوديوم وكبريتيد الفضه. لو انت مركز معايا كبريتيد الفضه هنا ايه؟ راصب. راصب. تقريبا يا اولاد كل التفاعلات اللي بينتج عنها رواسب تفاعلات ناتجه من مركبات ايونيه. بص كده معايا، موجب وسالب وموجب وسالب. الموجب هياخد السالب والسالب هياخد الموجب، بالتالي هيبدا يديك هنا راصب من كبريتيد الفضه، والراصب ده بيتكون طبعا في لحظه واحده. يبقى اذا التفاعل ده اكيد تفاعل لحظي وسريع. طيب التفاعل بطيء ولا سريع؟ اكيد التفاعل سريع، يبقى اذا دي غلط ودي غلط. طب هل يا ترى هو سريع لانه بيتم ما بين الايونات ولا بيتم ما بين الجزيئات؟ لا، هو سريع علشان بيتم ما بين الايونات، وبالتالي سؤاله يعتبر تافه جدا وسهل جدا، بس طبعا الجديد ان هو جاب لي معادله غير اللي انا درستها. طيب تمام. ندخل كده في النقطه الثانيه. في سؤال برضو شغل دماغك، بيقول لك من خلال المخططين A و B المقابلين، المخطط ده والمخطط ده، بيقول لك اي من العبارات التاليه صحيح. ركز بقى معايا كده عشان تفهم كلامي. جايب لي هنا مخطط بس لتفاعل انعكاسي، وهنا مخطط لتفاعل تام. يبقى A تفاعل انعكاسي وB تفاعل يعتبر تام. ممتاز، حلو. فبيقول لك هنا الاختيار تفاعل المخطط B وتفاعل المخطط A. فطبعا البي بيقول لي هنا ايه؟ هو انعكاسي وبطيء ولا انعكاسي وسريع ولا تام وبطيء ولا تام وسريع؟ طب واحده واحده كده. احنا متاكدين ان البي ده تفاعل ايه؟ تام، وان الاي ده تفاعل ايه؟ انعكاسي. فانا هدور الاول على كلمه تام وكلمه انعكاسي. فعلا لقيت هنا تام وتام وانعكاسي وانعكاسي. يبقى اذا انا هبدا استبعد الاجابه الف وهستبعد الاجابه ب. طيب التفاعل التام ده تام وسريع ولا تام وبطيء؟ والانعكاسي ده انعكاسي وسريع ولا انعكاسي وبطيء؟ نركز بقى. التفاعلات التامه زي التفاعلات اللي بيتكون عنها رواسب، والتفاعلات اللي بيتكون عنها رواسب غالبا بتكون تفاعلات سريعه، وبالتالي هيكون تام وسريع. الانعكاسي زي تفاعل المركبات التساهميه اللي بتبقى انعكاسيه زي حمض والكحول اللي بيدينا استر وميه، وده غالبا هيكون انعكاسي وبطيء، وبالتالي الاختيار د هو طبعا الاختيار الصحيح والاقرب طبعا الى الصواب. نبدا بقى دلوقتي يا اولاد نتكلم عن الجزء الثاني من حصه النهارده، هنتكلم عن مساحه السطح المعرض للتفاعل. واحنا في المرحله الاعداديه كان المدرسين كانوا بيجيبوا لنا في ماده العلوم يجيب لك تجربه كده بسيطه، يقول لك انت عندك كوبايتين شاي، الكوبايه الاولى هنحط فيها قالب من السكر والثانيه هنحط فيها سكر بس مسحوق. يا ترى مين فيهم اللي هيدوب في الشاي بشكل اسرع؟ كنا احنا دايما كلنا بنقول في نفس واحد اكيد السكر المسحوق، لان مساحه السطح المعرض للتفاعل له بيكون كبيره. هو ده بالظبط اللي احنا بنتكلم فيه دلوقتي. اي ماده لو جزأناها، لو خليناها تتحول من قطع الى مسحوق، الماده دي تفاعلها هيكون سريع جدا جدا. تعالوا كده هنعمل تجربه بسيطه خالص.
التجربة دي عبارة عن تفاعل المغنيسيوم مع حمض الهيدروكلوريك علشان يبدأ يعطيني هنا كلوريد المغنيسيوم ويتصاعد غاز الهيدروجين. وهنبدأ نجيب هنا إناءين، الإناء الأولاني هنحط فيه حمض HCl، وفي الإناء الثاني برضو كذلك هنحط فيه حمض HCl. حمض ال HCl الأولاني تركيزه 1 مولاري، حمض ال HCl الثاني تركيزه 1 مولاري. حمض ال HCl الأولاني حجمه 100 مللي، حمض ال HCl الثاني حجمه 100 مللي. يبقى هما الاثنين متساويين في التركيز ومتساويين في الحجم. هنبدا نحط في الاولاني قطعه من المغنيسيوم، والثاني هنحط فيه مسحوق من المغنيسيوم. ده كتلته مثلا 10 جرام وده كتلته 10 جرام، ونبدا نعمل التفاعل ونشوف التفاعل هيوصل لايه. هنلاقي ان التفاعل اللي بيحصل في حاله المسحوق هيكون اسرع اكيد من التفاعل اللي هيحصل في حاله القطعه المتماسكه، وده طبعا اكيد من غير اي نقاش كتير. يبقى اذا الموضوع بسيط خالص، كلما زادت مساحه السطح كلما زادت سرعه التفاعل. طبق بقى على كده كتير بقى. نشارة الخشب بتتحرق اسرع من قطعه خشب، البرادة الحديد بتصدى اسرع من قطعه حديد، الجليد المجروش بينصهر اسرع من الجليد على هيئه قطع كامله. الموضوع سهل خالص وبسيط، وتقدر حضرتك تطبق الكلام ده في حاجات كتيره جدا جدا جدا، والموضوع مش محتاج كلام اكتر من كده. اللي محتاج بس مننا دلوقتي ان احنا نبدا ناخد شويه تطبيقات على الحته البسيطه ديت. تعالوا ناخد شويه تطبيقات. بيقول لك في سؤال شغل دماغك رقم 3، عند اجراء تفاعل فلز نشط اكس، احنا عندنا فلز نشيط اكس مع حمض معدني قوي واي، احنا عندنا فلز هيتفاعل مع حمض. ما التعديل الذي يمكن اجراؤه لكي يتم هذا التفاعل في زمن اقل؟ احنا عايزين الفلز اكس يتفاعل مع الحمض المعدني القوي، احنا عايزينه يتم في وقت قليل، يعني احنا عايزينه يتم بشكل سريع. طبعا السؤال ده كان جاي امتى؟ كان جاي في الامتحان التجريبي سنه 21. بيقول لك هنا تجزئه الفلز ان احنا نبدا نخلي الفلز مساحه السطح بتاعته تبقى تعتبر كبيره، الكلام ده صحيح. تقليل حجم الحمض، على فكره تقليل حجم الحمض او زاد حجم الحمض مش فارقه خالص، لان حجم الحمض لو كان صغير او كبير تركيزه ثابت. يعني تخيل كده مثلا والدتك عملت لك مثلا شويه عصير مثلا في الخلاط، لو اخدت كوبايه عصير قد كده واخدت كوبايه عصير قد كده الطعم واحد، يعني التركيز واحد. يعني اذا الحجم الحمض هنا ما بيأثرش في التركيز، وبالتالي التركيز هنا ملوش اي تأثير. لكن الاولانيه ممكن طبعا تكون صح. انخفاض درجه حراره التفاعل، المفروض ان انا اعرفه بديهيا ان كلما زادت درجه حراره التفاعل كلما زادت سرعه التفاعل. زياده الضغط لما هنيجي ندرسها ان شاء الله هنعرف ان هي بتاثر فقط على التفاعلات اللي بيكون فيها غازات، ما بيكونش فيها فلزات واحماض، وبالتالي العامل الاولاني اللي هو تجزئه الفلز هو العامل الصحيح. السؤال الاخير عندي بيقول لك في الشكل المقابل، جاب لي الشكل ده، اذا كان المنحنى A يعبر عن تفاعل 10 جرام من المغنيسيوم مع كميه كافيه من حمض الهيدروكلوريك. ادى المغنيسيوم اهوت، وادى حمض الهيدروكلوريك اللي هو HCl اهو. المغنيسيوم بيتفاعل مع ال HCl عشان يعطيني هنا كلوريد المغنيسيوم وغاز الهيدروجين اللي هو H2، وطبعا بعد الوزن هنا فيه 2. ملحوظه بس قبل ما اكمل، يعني المغنيسيوم هنا له كتله والهيدروجين اللي طالع له كتله. هو هنا سأل في السؤال، عطى في السؤال 10 جرام من المغنيسيوم، لكن في الرسم هنا لو انت مركز جايب لي حجم غاز الهيدروجين. فخلي بالك هو عطاك السؤال في حاجه وعطيلك بقيه السؤال في حاجه تانية. فهنا الموضوع مش متعارض. ليه؟ لان كل ما زادت كتله المغنيسيوم اللي داخله في التفاعل كل ما زادت كتله الهيدروجين الناتجه من التفاعل. يعني لو دخل في التفاعل 10 جرام هيطلع لي هيدروجين مثلا، هنفترض مثلا 5 جرام، يبقى لو المغنيسيوم ده 20 جرام يبقى الهيدروجين هتبقى 10 جرام. يبقى القصد ان دي ماشيه مع دي بتزيد دي بتزيد دي بتقل دي بتقل، لان اللي داخل في التفاعل قليل بيدي قليل، واللي داخل كتير بيدي كتير. جميل. بيقول لك يا سيدي ان احنا المنحنى ايه ناتج من تفاعل 10 جرام من المغنيسيوم، المنحنى ايه ناتج من تفاعل 10 جرام من المغنيسيوم. طب حلو. مع كميه كافيه من حمض الهيدروكلوريك لتكوين غاز الهيدروجين، فان المنحنى بي، طالما 10 جرام من المغنيسيوم في المنحنى ايه يبقى لازم المنحنى بي يعبر عن كتله اكبر من المغنيسيوم، لان الهيدروجين ناتج كان اكتر، يبقى لازم المغنيسيوم اللي داخل في التفاعل يكون اكتر. اللي اكتر من 10 هل 10 ولا 5 ولا 10 ولا 20؟ اكيد 20. طيب بيقول لك 20 من المسحوق. طب ايه قصه المسحوق ديت؟ افهمك. المنحنى ايه بدا يثبت منين؟ من عند النقطه دي، يعني من بعد الزمن ده، الزمن دهوت، ده الزمن بتاع الايه، هنسميه مثلا تي اي. طيب المنحنى بي بدا يثبت منين؟ بدا يثبت من الحته دي لو انت مركز معايا، يعني الزمن بتاعه اهو، الزمن بتاعه اهو، فده هنسميه تي بي.
مين هنا الزمن الاقل؟ الزمن الاقل عند التجربه بي، اي نعم اداني الكميه اكبر بس الزمن اقل. الزمن هنا اقل يبقى التفاعل هنا اكيد هيكون اسرع، يبقى لازم نكون نستخدمه على هيئه مسحوق علشان يكون التفاعل سريع ويدي كميه كبيره، لانه حط من المغنيسيوم كميه كبيره. اعتقد سؤال سهل خالص وبسيط، واتحل اصلا من اول مره لما عرفنا ان هي 20 جرام، بس كملناها برضو بالمسحوق اللي خلى التفاعل سريع، يعني يحصل في وقت قليل. اعتقد ان الحصه كانت سهله وجميله ولذيذه، وان شاء الله الحصه دي لها تكمله، لان دي اول عامل من عوامل المؤثره على معدل التفاعل الكيميائي اللي هو طبيعه المواد المتفاعله. اتمنى يا رب انتم تكونوا استفدتوا من الحصه بتاعتنا الجميله ديت، وان شاء الله مكملين مع بعض الحصه اللي جايه. عايزين يا اولاد كده ان شاء الله نركز مع بعض، والحصه اللي نخلصها نحل عليها مباشره. وان شاء الله انا بعد نهايه الدرس بحل التدريبات كلها مره واحده، بس انا عايزك تحل معايا اول باول. الجزء اللي احنا خلصناه ده هتلاقي في كتاب الوافي معمول كده بعنوان طبيعه المواد المتفاعله، فخش حل على طول طبيعه المواد المتفاعله، هتلاقي الدنيا ماشيه معاك ان شاء الله زي الفل، وباذن الله مكملين مع بعض. نسيبكم في امان الله، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.